مرحبا بكم les Arvéens بمناسبة كأس العالم لكرة القدم 2022. عندكم الفرصة باش تشاركوا في طومبولا واللي يكون منكم خمسة رابحين un smart TV 43 pouces. المشاركة سهلة وبسيطة، على كل commande تاع 1,3 مليون net à payer أو أكثر تكون خالصة في الفترة المتراوحة بين 20 أكتوبر و 10 نوفمبر تدخل automatiquement في القرعة باش تزيد حظوظك أكثر في الربح. Exemple، اذا تخلص 3 commandes كل واحدة ب1,3 مليون او اكثر يولي يكون عندك ثلاث فرص باش تربح واسمك يتحط ثلاث مرات في القرعة اللي غادية تصير في ال live نهار 12 نوفمبر 2022 على الصفحة الرسمية Arvea Nature Algérie. حظ موفق للجميع.